ضغطوا على زر الاشتراك وجرس ليصلكم دائما الجديد، ولايك لإعجاب الفيديو. اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في وصفه جديده. وصفه اليوم عباره عن كلاص فقط بثلاثه المكونات، بسيط وسهل وسريع التحضير. كنتمنى انكم تجربوه في هذا الصيف تبردوا به. بقاو معنا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه لهذا الكلاص ديالنا مقاديره بسيطه وسهله. كاين ثلاثه المكونات فقط. عندنا نصف لتر د الحليب، عندنا هاد لاموس لافاني، وهنا عندنا حليب مركز، علبه ديال الحليب مركز. دابا ندوزو باش نشوفوا طريقه التحضير. غناخذوا الحليب ديالنا، الاحسن انه يكون بارد مزيان، او ديروا شويه في المجمد، ونفرغوا فيه هاد الساشي ديال لاموس، نبداو نطربوا من 5 حتى 6 دقائق. من بعد ما طلعت لنا لا كريم ديالنا مزيان كما كتشوفوا بهذه الطريقه، انا 5 دقائق وانا كنطرب فيها. دابا نوضعوا الحليب المركز شويه بشويه، ولكن السرعه ديال الباتور ديالكم او الطرب الكهربائي تكون قليله باش ما تهرس لكمش ديك لاموس اللي خدمتو. هنا فاش ساليت من الخليط ديالنا، دابا قسمتهم على جوج. واحد غنضيف له الكاكاو، وواحد غنخليه هكا عادي. نحاولوا اننا نخلطو غير بشويه بالسباتول باش ما يتهرسناش ديك لاموس ديالنا. هذه كتبقى مساله اختياريه، ممكن انكم تضيفوا الكاكاو، ممكن انكم تضيفوا الفريز، مثلا ديك الكولي الفريز تقطعوه وتطحنوه مثلا ديروه، او الا عندكم شي ملون ديروه باش تقسموا. انا ما كنفضلش ديك الملون الغذائي، اختاريت الكاكاو كيبقى طبيعي باش كنعطيو منظر اخر ومذاق اخر. بغيتو تزيدوا اللوز مهرمش ولا اي حاجه ممكن في المكسرات ممكن تزيدوها في قلب منه. هانتوما كتشوفوا لاكلاص ديالنا بعد ما وجد كيجي لذيذ بزاف. انا درت له من الفوق صوص كراميل وزينته شويه بالفرميسال ديال الشوكولا، وهذا الحبيبات ديال الحلوى كيتباعوا جاهزين السيكار ديال الشوكولا. نتمنى انكم تجربوه، فعلا لذيذ بزاف، كيستحق انكم تجربوه في هذا الصيف بصحتكم وراحتكم. الى وصفه قادمه ان شاء الله.